السلام عليكم. هذا فيديو واحد اخر تاع لي شوديار، توجور لي شوديار، توجور تكنيسيان لي شوديار. هذه سيت اون شوديار شابي انيسيال دي جيد. هذه البروبليم ديالها كو عندنا دو بروبليم على كل حال. عندنا لا كارت مير وعندها لا بريسيون طلعلو، لا بريسيون طلعلو بزاف، دوكا تفوتي تشوف كي تفوتي. هما قالولو لو فاز اكسبانسيون. فاز اكسبانسيون سي فري كان ناقص شويه مي ماشي هو. ما صورتش كلشي على كل حال، درت ريزومي على كل حال. ما ديمونطيت كاع لو كوتي هيدروليك باسكو جافي با لو طون باش نصور. سيتي بروبليم في لو كوتي هيدروليك، ما دارش فيتر اونتي روتور، اونتي بو في روتو شوفاج. دونك تاكيميلا الزبل وتاكيميلا تاع حاجه لابو، دونك ولا الماء ما يسيركوليش بيان. اولا ما يسيركوليش باسكو تسخنلو، وثانيا الفاز دا شوك. دوكا نقيتلو كاع ديك البروبليم تاع الكوتي هيدروليك. صدير انا مشيت من روتو شوفاج ماشي من الديبار. اي ما يحبش يطلع كاع ديبار جينيرالمون كون نقيت جو الروتور هو اللي فيه باش هكذا. لازم تكون كودي. ولا كارت مات ثاني كان ديجونكتا، لقيت فيزيب تاعها ميت، عاودتولو يبدلو. دونك ان شاء الله يجيب الفيزيب وتمشي له ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم، وفيديو اخر ان شاء الله.